شكرا. عن جد يا ريت في 10 ربيع. لا. نوزعهم على المحافظات وعلى المناطق اللي مهمشه. هي المهم الشراكة، يعني انا ما بدي اعطي دائما لا الشراكة انت لقيتها يعني ايد وحده ما بتزقف. هلا زقفت مع اهل المنطقة، هي كنوز موجودة صح، بس اجى واحد شال هالغبره يمكن اللي كانت ما حدا قادر، يعني التهميش والظلم ما سمح، هم موجودين وهم الكنوز موجودة فيهم. يعني ما بحب اكون بموقف البطل، كلهم ابطال، الكل صح، بطل، بس انه قليل تلاقي شاب يتفرغ يترك شغله وشغلك كان ناجح، تترك مشان تتفرغ لانك حسيت هيك انه في ظلم واقع هاي المنطقة، لقيت الناس طيبين بيشتغلوا مهمشين. ف okay احنا ما بنقول انك انت بطل، انت مش بطل، انت يعني قدوة، ردة فعل طبيعية لاي ظروف. اذا اي بني ادم بحس نفسه يعني على هالحالة ما ضلش ولا شاب بشغله، كلهم كانوا توزعوا وماشي، كان عندنا مناطق مهمشه. هو المفروض احنا ما نسكت على اي ظلم يعني موجود، المفروض نتحرك. يعني المفروض هلا يمكن انا المفروض ما اكون عم بعمل هيك لو ما في كان ظلم او الامور، كمان ما بقدر يعمل حاله انه مش شايف او كانه هو ما دخله. بالاخير انا شو دوري في الحياة؟ يعني انا شو بدي اورث اولادي؟ شو بدي اقول لهم مثلا طب انتم شو عملتوا؟ شو صلحتوا؟ شو سويتوا؟ لا، بالاخير واحد بيعمل واجبه بالحياة وبيروح بكرامة، يعني بيموت يكون تارك بصمة. يعني بس هذا كمان واجبنا، يعني انا بحس انه ما بدي شكر، انا هذا واجبي عن جد. يعني اللي ما بيعرفوا مشاهدينا عن ربيع، ربيع ترك شغله، تفرغ لغور المزرعة وبلش يساعدهم بانه انشا مبادرة ذكرى، ومن عن طريق ذكرى بلش يساعد كل اهل الغور. عن جد ربيع بحيي فيك هذا الشيء. الله يخليك. يعني احنا بنتمنى في شغله بننساها احنا، انه هم كمان ساعدوني اكتشف الحياة الاجمل. شوف ما يعني اترك شغلي بسبب بالزبط. لانه شفت شفت قديش هن غيروني، يعني صرت اشوف الحياة بمنظور اخر مش بس مادي، صرت اشوف الحياة معناها الاصلي اللي اكتسبته من اهل الغور. بتمنى الكل كمان يستفيد مثل ما انا استفدت من اهل الغور والشراكه اللي بنيناها والنموذج هذا.